السلام عليكم خوتي خواتاتي، الصباح عليكم، كلشي بخير عليكم. معايا خويا مازليك اللي هو سعيد بهذا الاختتام ديال اللي حضرنا وشوفنا. خويا، نتمنى لك ساعة سعيده، احنا فرحانين اللي حضر معاك، ونتمنى ان شاء الله خرجتكم على الدار ديال الدار البيضاء. ان شاء الله. من البال حتى البركه. ان شاء الله، ان شاء الله. صراحة شرف لي كبير انا نحضر في مهرجان بحال هكا اللي كيكرم شخصيات الفنانة اللي عطاو الساحة شي حاجة كبيره. تبارك الله. هذا شرف لي انا نحضر الله معاكم. يوديك. وتنشكركم، كان المهرجان كان زوين بزاف. الله يحفظك. الناس اللي حضروا معنا، ساعة سعيده. ان شاء الله كاين شي نتلاقاو في شي جديد؟ مهرجان اخر ان شاء الله قريب. ان شاء الله مفاجاه. الله يحفظك. الله يحفظك، الساعة مباركه.